سلسله دروس الميكانيك غادي نتعلمو دابا ديفلوبينا شويه سينيماتيك. دابا غادي ندخلو لي كومبوزونط في كاع لي سيستيم اللي شفنا 4 سيستيم دو كوردوني. شفنا 4 كوردوني، شفنا 4 سيستيم. شفنا الكارتيزيان او سيلندريك، البولار سفيريك. سيلندريك قلنا البولار هو سيلندريك موان الفاريابل زد. دابا غادي نشوف وشفنا كل فيكتور بوزيسيون او ام كيفاش كيتكتب في كاع لي سيستيم دو كوردوني. فوالا شفنا كل او ام في ان سيستيم تتكتب بواحد الطريقه. دونك شنو غادي نشوفو دابا؟ غادي نشوفو متجهات السرعه. غادي نشوفو السرعه اللي هي دي او ام سور تي تي. لو ريفيرونسيال اللي قلنا فيكس اللي خديناه اللي غادي ناخدو اللي عنده او لو سونتر او باز اي جي كا. هذا هو لو ريفيرونسيال. وقلنا الفرق ما بين الريفيرونسيال والغوبير. لو ريفيرونسيال ديبون، يعني فاش نكونو تنتكلمو على الزمن تنخدمو في لو ريفيرونسيال. دونك دابا غادي نشوفو متجهات السرعه. هذه هي في ان و ار. غنشوفوهم في كاع لي سيستيم. وغادي نشوفو التسارع اللي هو المشتقه ديال السرعه على الزمن. ريفيرونسيال ديما ار اللي هي ام او كاري سور تي تي كاري، هي المشتقه ديال او ام سكوند، لا ديريفي سكوند ديال المتجهه لو فيكتور بوزيسيون ولا لو غايون فيكتور او ام. دونك دابا شفنا هادشي بشكل وجيز. دابا غادي نشوفو عندنا او ام في لو سيستيم دو كوردوني كارتيزيان. لو فيكتور بوزيسيون تيغال اكس اي بلس y g بلس k بلس z k. هنا عندنا x i، عندنا i و g k ce sont fixes dans le référentiel R, dans R le référentiel اللي عندنا هنايا. دونك المشتقه ديالهم الداله للزمن كيف شفنا ما سبق كتساوي صفر. تي تيغال تي كا تي تي تيغال زيرو. دونك فاش غادي نديرو الشقاق باش نمرو من هنا لهنا، كنديرو المشتقه لان في قلنا هي دي او ام سور تي تي. دونك لو ريفرونسيال ار اي غادي تخرج لينا هادي اكس بوان، خدينا une notation اللي هي dx sur dt et y point هي dy sur dt et z point هي dz sur dt. يعني وهنا حيت قلنا لا ديريفي تنبقاو نشتقو، غادي نشتقوه في الاول. فاش غادي نديرو الاشتقاق ديال اي ديال لو فيكتور اي فيكتور يونيتير غادي يعطينا زيرو. دونك هنا هذه هي في ام. في ليكزام ما تحتاجش دير ليها البرهانه، وانما كتحتاج غير تحطها لك تحافظها مثلا، حيت هذه بسيطه خصوصا في لي كومبوزونط كارتيزيان. لي كومبوزونط كارتيزيان يعني ما فهمش بزاف الكالكول. دونك غادي نمروا للتسارع لاكسيليراسيون كيف شفنا هو دي ديال السرعه والمشتقه ديال السرعه دي تي توجور دون لو ريفيرونسيال ار. لو ريفيرونسيال ار غادي فيه اي و جي و كا اللي هما فيكس، يعني فيكس، المشتقه ديالهم منعدمه. دونك ما غنبقاوش هما مشكل، غادي نعدمو، غادي يبقاو لنا اكس دو بوان اللي هي فين نكتب المهم اكس دو بوان هي تي اكس بوان سور دي تي هي دي او كاري دي اكس سور دي تي كاري المشتقه الثانيه. وكذا ولك إيكغيك و زد. دابا شفنا لي كومبوزونط كارتيزيان ديال الفيتاس اي لاكسيلراسيون.
في السيستم الكا ديال لو سيستم كارتيزيان. دابا غادي نشوفوا سيلندريك. في لو سيستم سيلندريك، في السيستم كورتوني سيلندريك عندنا لي كومبوزونت سيلندريك ديال في ديال متجهات السرعه، متجهات ديال التسارع، l'accélération et la vitesse. En coordonnées cylindriques, on a OM كيف شفناها داكشي اللي شفنا قبل، هي رو ديبون دو تي، يعني رو متغير يتغير مع الزمن. رو اورو لا باز اورو بلس زد او زد. وقلنا بان اورو ديبون دو في، يعني كل ما تغيرات هاد في الزاويه في كتغير مع اورو. مثلا كانت فيه هنا غادي تولي لنا اورو، كانت فيه زادت شويه غادي تولي اورو. المهم ديبون دو في. فوالا هذه هي اللي غادي نحتاجو. وهنا فين غادي نلقاو الصعوبه في ديبون دو في، يعني في خاصنا نبقاو نخدموا عليها اكثر. ما علينا. دابا عندنا لا فيتاس هي التعريف لا ديفينيسيون ديال الفيتاس على هذا الشكل. دونك غادي نعوضو. عندنا في ام ديت او ام سور دي تي. او ام هي قلنا رو اورو بلس زد او زد. الا درنا لا ديفينيسيون اللي كنعرفو مجموعين هي دي درو سور دي تي اورو بلس رو دي اورو سور دي تي بلس زد دي زد دي تي او زد بلس تي بلس زد دي او زد سور دي تي. واحد الملاحظة هامة هنا هي أن او زد فيكس هنا، او زد فيكس. دونك هادي تيكالا زيرو. اتفقنا عليه لأن لاباس، لأن زد او زد هي كا، زد كالا هي كا، غير تنغيرو لا نوتاسيون. عندنا دونك دابا نديفلوبيو. عندنا تي او هي او، تناخدها او بوان اورو بلس هنا اورو اللي قلنا حيت فيها ديبون دو في، اورو ديبون دو في. دونك اش غادي نديرو؟ هي رو غادي نديرو نخدموها بوحديتها احسن. نخدمو بوحديتها هنا تي اورو سور دي تي تيغالا تي اورو دي في. عندنا ديبون دو في multiplié par d de phi sur dt. بحال ضربنا في دي تي وقسمنا دي تي، بحال هادشي اللي درنا. دونك هادي غادي نديرو ليها الشقق ديالها. هادي عندنا هي في بوان، هادي في بوان. هادي عندنا ديجا داك واحد لا غومارك اللي قلت لكم مهمه. Vecteur unitaire par rapport à la dérivée d'un vecteur unitaire par rapport à son angle polaire, le vecteur qui est directement perpendiculaire. دونك عندنا اورو شنو هي الزاويه ديالها؟ الزاويه اللي تنقسموا ليها هذه. دونك غادي نشوفوا لي ديريكتومون بيربونديكولار في الاتجاه الموجب اللي هي او في، هي او في. فوالا حنا لقينا دابا، لقينا شنو كتساوي. هي رو ادغوا دي ما نساوهاش في بوان او في دي زد هي زد بوان او زد. دونك حنا لقينا يوتر هاهي لقيناها. عندنا هنايا او في ديبون حتى هي بفي، اورو ديبون دو في. دونك فاش غادي نديرو الشقاق ديال لاكسيليراسيون غادي تعطينا واحد الحاجه اللي هي بحال هكا. غادي نشوفو غير هاد لاستيس هادي فين تيتقلبو جميع الطلبه كاع لي ستوديون تيتقلبو في هادي مثلا ديبون في. ديبون في يعني حنا تنكتبو هادي عاديه ما تنشوفوش فيه، وانما فاش تنشوفو هذا سي لو بروميير بلان امبورطون. دونك خاصنا نكونو عارفين لو بلان مزيان حافظينو باش يمكن لينا نكملو. دابا غادي نشوفو لاكسيليراسيون ديال السيستم في لو سيستم سيلندريك. شكرا للمشاهدة. ما تنساوش تخليونا لايك وكومنتير.
كابوني. خلص الأمور إلى فيديو آخر إن شاء الله.